اهلا بيكم. معاكم محمود نبيل. لو انت فريلانسر او يوتيوبر وحابب انك تعمل فيديو ايديتنج او فيديو انيميشن بشكل بسيط جدا من غير اي مشاكل او مجهود او تكلفة عالية، فانا هشرح في الفيديو ده موقع مهم جدا وهو ريندر فورست. ريندر فورست من المواقع المشهورة جدا في الفيديو ايديتنج والفيديو برودكشن عموما. اللي ميز ريندر فورست عن غيره من المواقع المنافسة ان هو تول متكاملة، مش بس بيعمل لك فيديو ايديتنج، لا انت ممكن تعمل من خلاله مثلا ديزاينز مختلفة، ممكن تعمل براند كاملة، ممكن تعمل ويب سايت كمان من خلاله. فهو يعتبر أداة متكاملة. غير كمان ان الفيديو لايبراري بتاعته او الفيديو تمبلتس بتاعته غنية جدا بالمشاهد المختلفة من الديزاينز المختلفة، ستايل كتيرة جدا. تقدر ان هي فعلا هتلاقي في اي حاجة انت عايزها او اي حاجة في دماغك هتلاقيها موجودة في الموقع ده، على عكس مثلا المواقع التانية المنافسة ممكن ما تلاقيش فيها غير تمبلت او اتنين هم اللي كويسين والباقي ممكن يبقى يعني مش قد كده. فميزة ريندر فورست ان هو يعتبر موقع سهل جدا في الاستخدام، في لايبرري متنوعة، في لايبرري كتيرة جدا تقدر ان انت تستفيد منها وتعمل بيها الحاجة اللي انت عايزها. فالموقع ده مفيد جدا لكل واحد يوتيوبر عنده عايز يعمل الفيديوهات بتاعته بنفسه من غير ما يروح لحد يعمل له فيديو ايديتنج، ومهم جدا لأي واحد عايز يعمل مثلا فيديو برودكشن للبرودكت بتاعه أو الخدمة بتاعته، عايز مثلا تعمل لها فيديو بدل ما تروح لحد يعمل لك مثلا الفيديو ديت بتكلفة عالية جدا. انت ممكن تستخدم التمبلت ديت وتمبلت فعلا عالية الجودة وهتطلع لك شغل أحسن من اللي هيطلعه لك حتى الديزاينر أو الأنيميتور، كل ده بتكلفة ووقت قليل جدا. طيب خلينا نشوف دلوقتي على الشاشة ازاي نقدر ان احنا نخش على الموقع ده ونعمل اول فيديو لينا. اول حاجة انت بتعملها لما بتخش على الموقع هتلاقي طبعا سايب لك اللينك بتاعه في الديسكريبشن بتاع الفيديو، وهتلاقي فوق في الموقع الخدمات اللي هو بيقدمها، زي مثلا ان هو يعمل لك لوجو، ان هو يعمل لك فيديو، ان هو يعمل لك موك اب، يعمل لك ويب سايت، وكمان في ان هو يعمل لك ديزاين جرافيكس. وديت هتنزل الفيتشر كمان يعني كام شهر، المفروض في اخر 2020، يعني اعتقد الشهر الجاي هتنزل الفيتشر دي ان هو يعمل لك ديزاين مختلفه. طيب انا اللي يهمني دلوقتي هو الكرييت فيديو، ازاي ان احنا نقدر نكرييت فيديو للمنتج بتاعنا او الخدمه بتاعتنا او لقناه اليوتيوب بتاعتنا. فانت بتخش هنا بتلاقي طبعا مجموعه من التمبلتس زي ما انت شايف كده قدامك على الشاشه. التمبلت ديت بتغطي يعني تقريبا كل الافكار اللي انت ممكن تتخيلها. يعني مثلا هتلاقي هنا في انستجرام ستوري، لو انت عايز مثلا تعمل فيديو للانستجرام. عندك هنا فيديوهات كرتون، لو انت مثلا عايز تعمل حاجة بتعبر عن الخدمة بتاعتك او البرودكت بتاعك في شكل كرتوني شوية، هتلاقي في فيديوز مناسبة جدا ليك. هتلاقي مثلا هنا حاجة للموبايل ابس، مثلا لو انت عندك اب على الموبايل عايز يعني تعمل له اعلان، فهتلاقي برضو تمبلت تنفع معاك. هتلاقي مثلا تمبلت للوايت بورد، لو انت من الناس اللي بتحب الوايت بورد فيديوز هتلاقي برضو في تمبلت مناسبة جدا للوايت بورد. هتلاقي في تمبلتس للوجو انيميشن، لو انت عايز تعمل لوجو انيميشن للبراند بتاعك او القناة بتاعتك، فهتلاقي تمبلتس كتيرة جدا للوجو انيميشن. وكمان احلى حاجه بقى التمبلت 3 دي، ان انت تقدر تعمل فيديو 3 دي بضغطات بسيطه جدا، تقدر تعمل فيديو يعني عالي جدا من الجوده. طيب مثلا لو انا جيت هنا في ده اللي هو الانيميشن فيديوز، هلاقي دي الكلاسيفيكيشنز بتاعه الفيديوهات بتاعتي. فمثلا لو جيت ضغطت على اليوتيوب فيديوز هلاقي هنا مجموعه التمبلتس اللي هي ليها علاقه باليوتيوب. فمثلا هتلاقي عندك هنا في يعني شوف مثلا اي تمبلت، هتلاقي مثلا هنا ازاي تعمل انترو لقناه اليوتيوب بتاعتك. هنا مثلا هتلاقي اللي هو الاند سكرين بتاعت اللي بتظهر في اخر كل فيديو. مثلا هنا مثلا هتلاقي التول كيت اللي فيها الفيديو ايديتنج، لو انت بقى عايز تعمل فيديو ايديتنج، فمثلا انت خلاص صورت الفيديو بتاعك فتقوم مدخله على الريندر فورست وتبدا بقى تعمله ايديتنج هنا. طبعا كل ده بخطوات بسيطه جدا. هنا مثلا هتلاقي فيديو جاهز للبروموشن للقناه بتاعتك، ممكن تعمله بضغطات بسيطه جدا. هنا حاجات اوترو باك، يعني شاشة يعني نهاية، يعتبر نهاية للفيديو بتاعك. هنا مثلا دي انترو كرييتيف. هنا مثلا يوتيوب بروموشن برضو لو انت عايز تعمل بروموشن. فهتلاقي يعني في من الاخر تمبلتس كتيرة جدا تقدر ان انت تشتغل بيها وهتفيدك بشكل كبير جدا في قناة اليوتيوب بتاعتك. طيب نرجع تاني هنلاقي بقى ان خلينا نشوف طيب ازاي نقدر نعدل في التمبلتس ديت. انا عادة بحب تمبلت 3 دي الصراحة، دي من التمبلت يعني المشهورة جدا على ريندر فورست. في حتى شوف الريتنج اللي عليها حوالي اكتر من 5000 ريتنج، يعني في ناس كتيرة جدا استخدمت التمبلت ديت واستخدمت اصلا الموقع
ففي ناس كتير استخدمت التمبلت ديت وعامله فيدباك كويس جدا عليها، فبالتالي خلينا نستخدم التمبلت دي. يعني انت تتخيل بتعمل فيديو 3 دي بمنتهى البساطه، مش محتاج بقى لا ريندرنج ولا محتاج اي شيء. هتلاقي هنا في عندك 3 اوبشن، يا اما ان انت تاد سكرين لو انت مثلا عايز تعمل الفيديو بتاعك فروم سكراتش، فهتبدا بقى تدخل سين. في عندي هنا لود بريسيت، ان انت بيبقى في بريسيت جاهزه، مثلا ستوري جاهزه، بيقول لك مثلا فيديو متكامل، فيديو كامل مثلا، فانت تنزل الفيديو زي ما هو وتبدا تعدل فيه حسب اللي يمشي مع الفكره اللي في دماغك. وهنا تيك يور سكريبت، ان انت بتبقى كاتب السكريبت بتاعك بس لازم يكون بالانجلش، ويبدا ان هو يعمل جينيريت للافكار بتاعه السكريبت بحيث ان هو يجيب لك حاجه مناسبه. يعني انت من الاخر كل اللي بتعمله بتطلع السكريبت بتاعك، بتعمل له ابلود، هو يعمل لك الفيديو بناء على السكريبت بتاعك، بس لازم يكون بالانجلش عشان يقدر ان هو يفهمه. فمثلا خلينا اشهر حاجه وهي اللود بريسيت، بتعمل كرييت، فبتبدا بقى تلاقي مجموعه من البريسيت الجاهزه. مثلا ده فيديو بيعمل اونلاين شوب بروموشن، لو انت مثلا عندك اونلاين شوب وعايز تعمل له فيديو بروموشن، فده فيديو جاهز تقدر تشتغل بيه على طول. ده مثلا برودكت بروموشن، الفيديو ده تقدر ان انت تعمل بروموشن للبرودكت بتاعك، مجرد بس اللي انت بتعمله هتغير النصوص، هتغير الصور وتشتغل على طول، بدل ما تعمل انت حاجه فروم سكراتش وممكن ما تبقاش مظبوطه قوي. لا، هو بيديك هنا التمبلت جاهزه وانت تبدا تعدل فيها على حسب اللي يمشي معاك. فهاجي انا مثلا اقول له برودكت بروموشن. طيب خلينا نشوف الستوري ديت او البريسيت ديت ازاي نقدر نشتغل بيها. هتلاقي هنا بقى ايه مجموعه المشاهد، تقدر ان انت مثلا لو عايز تحذف اي مشهد من دولت، اقدر مثلا هنا اجي كده على اول مشهد، هبدا بقى ايه احط اللوجو بتاعي هنا، حتى هيقول لك اهوت يور لوجو هير، فتقدر ان انت تحط اللوجو بتاعك. تقدر ان انت مثلا ترفع اللوجو بتاعك مجرد بس تضغط ضغطه واحده وتقول له ابلود وتبدا تنزل اللوجو بتاعك. ممكن تكتب هنا تغير الكلام اللي موجود. هاجي مثلا على المشهد التاني، ممكن ايه ده بيبقى مثلا صورة جاهزة هي محطوطة زي ما هي كده، مقدرش اعدل فيها، بس ممكن اعدل في الكلام اللي موجود هنا زي ما انتم شايفين كده على الشاشة اللي هي specific industry، وممكن اعدل في الكلام ده. طبعا عايز تكتب عربي عادي ممكن تكتب انجليش، مفيش مشاكل، موقع عادي جدا بيقبل اي لغة، مفيش اي مشاكل. وهكذا بقى ممكن اجي في المشهد ده عبارة عن 3 صور، ابدا ارفع الصور بتاعتي، فهو هتلاقيه اي انستراكشن هتلاقيه هو كاتبها لك، بيقول لك مثلا ارفع الصورة بتاعتك، ارفع الفيديو بتاعك، ايا كان. مثلا لقيت ان في مشهد مش عاجبني، فبمنتهى البساطة ممكن الغيه، وممكن اجي من هنا واقوم علامة الزائد ديت واضيف مشهد تاني حسب انا عايز. هلاقي بقى عندي هنا على الشمال كده في مجموعة المشاهد المتاحة، دي كلاسيفيكيشن. يعني مثلا ترانسبورتيشن دي لما اضغط عليها هلاقي في مشاهد مختلفة للترانسبورتيشن، مثلا مشهد عربية زي ده كده، مشهد مثلا عربية اسعاف زي دي، مشهد طيارة. فابدا ان انا ايه، طب هلاقي مثلا هنا فوق في فيديوز، فدي مشاهد عبارة عن فيديو هولدر. يعني ايه، تقدر ان انت لو عندك مثلا فيديو خارجي وعايز تضيفه، فاقدر مثلا اخد تمبلت زي ديت، فهلاقي الفيديو بتاعي اللي انا عايز اضيفه هيتحط جوه اللي هي ايه شاشة الكمبيوتر ديت كده بالظبط، او هنا مثلا شاشة التابلت. فديت تمبلت بتستقبل فيديوهات انا ممكن ارفعها. وعندي هنا مثلا ايمج، ان انا ممكن ارفع الصور بتاعتي في مشاهد بالمنظر ده كده، فاقدر ان انا ادخل المشهد اللي انا عايزه عادي جدا. مثلا ادخل المشهد ده، نفترض اضغط عليه ضغطه واحده واقوم قايل له هنا انسرت، بس هلاقي المشهد بتاعي نزل، هو ايه هو مضايف الفيديو بتاعي اللي انا عايز احطه في المساحه ديت. بس لقيت كده خلاص تمام الدنيا مظبوطه عندي. باجي بقى ايه، طبعا انا اقدر كمان اغير مده كل مشهد. هتلاقي مثلا هنا قايل لك ان مده المشهد 6 ثواني، ممكن اغيرها اخليها مثلا اطولها شويه، بدل 6 ثواني ممكن اخليها 7 ثواني واقوم قايل له سيف. تمام، بعد كده اخش على ستايل. بعد ما خلصت ايديتنج وظبطت الفيديو ايديتنج بتاعي، كلها ضغطات بسيطه، بتغير بس النصوص، تكتب النص بتاعك اللي انت عايزه، تكتب تحط الصور بتاعتك، ترفع الفيديوهات بتاعتك، الكلام ده كله، تغير مثلا ترتيب المشاهد، تلغي مشهد، تضيف مشهد جديد، كل الحاجات ديت بتعملها في الفيديو ايديتنج. كل ده ضغطات بسيطه جدا. تيجي هنا بقى في الستايل بيقول لك اللوك، انت عايز ال 3 دي لوك ولا عايزه فلات لوك، مثلا بالمنظر ده كده فلات لوك. طبعا الفلات لوك بيكون شكله احلى بكتير، انا عاده بستخدمه كتير يعني. الترانزيشن ده شكل الترانزيشنز ما بين النقلات ما بين المشاهد ازاي هتكون بالمنظر ده كده.
فانت بتختار النقلات ما بين المشاهد هتكون عامله ازاي. هنا بقى الفونت تقدر تختار الفونت اللي انت عايزه، بس لازم تكون شاري اللايسنس، على شاري يعني السبسكريبشن عشان تعرف تظبط الفونت. خلينا نخش هنا على الكالرز. تقدر ان انت تغير الالوان بتاعه الفيديو بتاعك، في عنده الوان جاهزه، وفي ممكن هنا كاستم كالرز، ممكن تحط الالوان بتاعه البراند بتاعتك بحيث ان انت تظبط الالوان حسب البراند بتاعتك يعني. بعد كده بخش هنا على الميوزك. هلاقي بقى عندي هنا في ميوزك مختلفة. هلاقي مثلا في عندي هنا على الشمال في ميوزك مثلا مختلفة، دي انواع الميوزك. فتبدأ ان انت تشوف مثلا اي نوع من دولت وتبدأ تسمع الساوند تراك وشوفه هل مناسب معاك ولا لأ، وهكذا. في عندك يعني مئات الساوند تراكس ممكن تشتغل بيها. طبعا الميوزك دي كلها مجانية، تقدر انت تشتغل بيها عادي جدا من غير اي حقوق ملكية ولا اي مشكلة على اليوتيوب. كمان تقدر ان انت ترفع الساوند تراك بتاعك، لو انت مثلا عندك فويس اوفر او انت عندك الميوزك بتاعتك وعايز ترفعها مفيش اي مشاكل، ممكن تعمل ابلود وترفع الساوند تراك بتاعك. بعد كده في الاخر بقى باجي الاقي هنا في البريفيو، هلاقي ان انت تقدر تعمل لو كواليتي بريفيو بكواليتي 360 بس هيكون فيها ووتر مارك، ده هيكون فري. لو انت بقى عايز تعمل هاي كواليتي 720 او 1080 اتش دي ومن غير ووتر مارك، فلازم تشترك في البلانس بتاعه ريندر فورست، وبعد كده تقوم منزل الفيديو بتاعك. طيب بالنسبه للاسعار بتاعه ريندر فورست، هي عندك نوعين من الاسعار. في عندي سبسكريبشن بلان، وديت اللي هي البلان الشهريه، وبيدي لك مثلا عدد فيديوهات معين كريدت تقدر ان انت تستغله في الفيديوهات اللي انت بتنزلها. في عندي هنا بقى البي بير برودكت، وديت ان انت بتتحاسب بناء على الفيديو الواحد. يعني اعمل فيديو واحد مثلا بتكلفه $10 هينزله لي بكواليتي 360 من غير ووتر مارك، ولو انا عايز بكواليتي اعلى شويه ف 1080 مثلا فهيتكلف عليا $20. وطبعا انا انصحك طبعا انك تشتغل بسبسكريبشن بلان. السبسكريبشن بلانز ميزاتها ان هي بتدي لك يعني ايه عدد كبير شويه من الفيديوز اللي انت تقدر انك تشتغل بيه. وبكده احنا وصلنا لنهايه الفيديو، يا رب تكونوا استفدتوا. في الفيديو الجاي ان شاء الله هبدا اشرح ازاي تعمل قناه ميوزك تشانل على اليوتيوب، ازاي تقدم محتوى موسيقي على اليوتيوب بمنتهى البساطه باستخدام برضو برنامج ريندر فورست. خطوات بسيطه جدا هتلاقي نفسك تقدر ان انت تنتج قناه موسيقيه بمنتهى البساطه، مفيش مشاكل حقوق ملكيه او اي شيء. فاستنوني ان شاء الله في الفيديو الجاي. شكرا جدا ليكم ومع السلامه.